معكم تيباري خليل، مستشار في التوجيه التربوي المهني. اليوم جيت باش نتكلم لكم على شنو هما المسارات الدراسيه والتكوينيه المتاحه لكم من بعد البكالوريا، والافاق ديال كل مسار دراسي معين. الهدف هو انني نساعدكم تعرفوا عليهم اكثر ونقربهم لكم اكثر، نتكلم لكم على بعض الامثله ديال المهن اللي كاينه باش انكم ان شاء الله تختاروا اختيار اللي كيناسب الميولات والمؤهلات الدراسيه والتكوينيه ديالكم وتوصلوا للاهداف المستقبليه ان شاء الله اللي كنتمنوا لكم جميعا. تري بيان. الوغ بالنسبه للمجال الثقافي والفني هو كذلك مجال واسع ومتنوع في عده مهن اللي يعني مهمه. نقدر نعطيك اكزامبل في لو دومين ديال لار كاين je peux dire photographe, designer, architecte d'intérieur, designer d'intérieur. كذلك في المهن ديال السينما كاين التمثيل، كاين المسرح يعني كوميدي، كاين منشط ثقافي، كاين بالنسبه للكتابه المسرحيه، الاخراج، الانتاج، كاين في لو كوتي ان بو تكنيك مهندسين الصوت والصوره. يعني كاين بزاف ديال المهن اللي مهمه. ممكن نضيف كاشاره كذلك سورتو في التلاميذ ولا التلميذات اللي كيهتموا بزاف بالموضه، كاين هذا التخصص ديال لا مود حتى هي. دونك الحمد لله كاين بزاف ديال الانواع ديال المهن في هذا الكوتي هذا. تري بيان. دونك الحمد لله بالنسبه لهذا المجال مفتوح للجميع ديال التلاميذ الحاصلين على بكالوريا علميه او بكالوريا ادبيه او بكالوريا اقتصاد او بكالوريا فنون تطبيقيه. هاد لي ديرني هما لي اكثر ولوجيه لهذا الكوتي هذا لي دومين هادو. دونك مفتوحين للجميع. مي خصنا نشيروا لواحد المساله، كاين بعض المعاهد اللي عاطين شعب في لو دومين ديال لار ولكن عنده الصبغه شويه علميه، دونك مختصه فقط الناس اللي عندهم بكالوريا علميه. نعطيك مثال مثلا بلا ما ندخل في لي ديتاي من بعد نقدروا نشوفوهم. ليسماك اللي كاينه في الرباط، هنا كاين واحد بعض الشعب سورتو في هادشي ديال الصوت والصوره مفتوحه فقط للعلميين، الوغ كو دوطخ ماتيير دوطخ فيليير بحال الانتاج، الكتابه، هادو مفتوحه للجميع علميين او ادبيين. تري بيان. الوغ كاينين بزاف الحمد لله ديال المدارس في المغرب والمعاهد اللي كيكونوا في المجال ديال الفن والثقافه. نقدر نذكرك على سبيل المثال المدرسه العليا للفنون الجميله، المعهد الوطني للفنون الجميله اللي كاين في تطوان، المدرسه الوطنيه العليا للفن والتصميم وهذه العمر ديالها باقي جديده، يعني تقريبا لا تروازيام اني دابا في عمرها، سميتها لينصاد معروفه، والاكسي ديالها دابا راه داخله مع المدارس اللي كيترشحوا لهم عن طريق توجيه بوان ام ان، نقدروا نشوفوها من بعد في لي ديتاي. كاين ليسماك اللي تكلمنا عليها، المعهد العالي للمهن السمعي البصري والسينما. كاين المعهد العالي للفن المسرحي والتنشيط الثقافي ليزاداك، معروفه بليزاداك. كاين المعهد الوطني للعمل الاجتماعي، كاين المعهد الوطني للعلوم الاثار والتراث، كاين الاكاديميه ديال محمد السادس للفنون التشكيليه اللي كاينه في الدار البيضاء. كاين المدرسه العليا للابداع والموضه اللي معروفه بكازا موضه. وكاين المعاهد المتخصصه في التكوين المهني تاعهم بحال هذاك اللي كاين في ورزازات ديال السينما. الوغ طريقه الترشح لهذه المدارس، كل مدرسه عندها طريقه الترشح، كل مدرسه عندها طريقه الترشح. لا بلوبار ديال هذه المدارس اللي ذكرت كيتم الترشح عن طريق ايداع الملف الترشيح عبر البريد. دونك لا بلوبار ديالهم ما دايرينش بحال لي زوطخ اللي تكلمنا عليهم باغ انترنيت وهذا. دونك من بعد ما كيخرج لو كونكور لانونس كتجمع دوك الوثائق اللي طالبين كل مدرسه، كديرهم في ان دوسي وكتصيفطهم عبر البريد. دونك طريقه سهله. غالبا لي كونكور دائما في كل اني كيخرجوا ابارتيغ دو موا دافريل، ولا بلوبار دو طون كيبداو لي كونكور اللي عندهم علاقه بالعسكري والشبع العسكري، كيبداو هما الاولين، جوست ابري كيبداو يخرجوا لي زوطخ. المعدل الادنى لولوج المدارس كذلك على حسب كل مدرسه، دونك كل مدرسه كتحدد واحد لو سي. نقدر ناخذ كاكزامبل
مثلا في الانساد اللي هي المدرسة الوطنية العليا للفن والتصميم اللي في عمرها قلنا جديدة باقا يلاه شي 3 دابا. هذه مفتوحة لجميع الشعب كما قلنا، وعلى حساب الشعبة اللي اختاريتي كاين فيها الجرافيزم، كاين فيها الفوتوغرافي، دونك على حساب الشعبة كيحددوا لو سي. وفيها كذلك يدخلوا الا كنتي سيونتيفيك بكالوريا علميه كيحددوا واحد طريقه حساب معدل، كيديروا واحد الكوفيسيون دو بونديراسيون معامل الترجيح على حساب نوع البكالوريا اللي عندك. دونك نقدروا نقولوا في لي زونفيرون ديال 12 دمي 13 الفوق كل سنه. كيفاش كتكون؟ الا كان لا دوموند كثيره راه كتكون لا نوت لو سي كيكون طالع، كانت قليله راه كيكون هابط. باش يكون عندهم حظوظ اكثر لولوج هذه المدارس، لو ترافاي دائما خص يكون العمل الشاق في 3 سنوات ديال البكالوريا، الحصول على معدلات كتأهلهم لولوج هذه المدارس. هذه يبازيو على الوطني وعلى الجهوي، يبازيو على اللغات مهمه كذلك، وفي لا بريباراسيون ديال لي كونكور كذلك يحاولوا يديروا دي ريشيرش سور انترنيت على لي زيكزومبل دو كونكور القدام باش يعرفوا شنو كل مدرسه شنو هما المواد اللي كيدوزوا الشعب اللي كيدوزوها، يبريباريوها دافونس مزيان ويتوكلوا على الله. دونك هذه هي لا سول بوسيبيليتي ولا لا سول مانيير باش انهم يدوزوا مزيان لي كونكور ديالهم.